شيء كصفاء النهر يبدو، كالفرح الصغير الممتد باتساع السماء. العيد هو النبض المبهج الذي ينبض في عيون الصغار والكبار، هو ضحكة طفل وحديث أم يمطر بسناء. العيد يا صحبي هو سرب من حمام يحلق بابتهاج، وتمتمات شكر وبرقيات باسقة بالفرح الذي يعلونا حين لقاء. العيد كطير يغرد على غصن معوج على جدول ماء. العيد ككل الأشياء السعيدة والمراسم الفاخرة وتمتمات الدعاء الدافئة التي أضاءت السعد. كرات من الورق الملون، فرحة صائم وضحكات أطفال في الطرقات، وأحاديث نساء في فناء مسجد تعلو صباح عيد. ترتفع مآذن التكبير في المدن، يملأ الأرجاء سكينة، وتشيد الضحكات بهمس صباح العيد يا عيدي. يغني الطفل ملء رونقه، عيد يحوك سعادتي نسجا. تسجل يمامة حاملة تهنئة فرح، تبث بكل سعادة الدنيا لهم. كل عيد وأمهاتنا ترتفع عزا وبهاء وسناء. كل عام وعيناهن نور، وقلبهن سماء، وصوتهن مطر. كل عام وآباؤنا مستبشرون، وأكفهم البيضاء في ظلالهم الوافرة. كل عام وأمتنا العربية الإسلامية ترفل بانتصارات وأمجاد تعلو هاماتها. كل عام وعرس أخضر يرتمي بين راحتي أوطاننا، وكل عام نرفل في سعادات سماوية ونحن إلى الله أقرب. كل عام وأعيننا تبصر الجنة، وأقدامنا على الأرض، وأيادينا تشبه الجناح، وأرواحنا كطير يحلق إلى الفردوس بإذن الله. الآن فقط سنوضب هذا اليوم بكل الفرح الممتلئ به، ونجمعها مع كل الذكريات الجميلة التي ولدت في حضرته، لنحتفظ بها في حقيبة كقلوبنا الصغيرة، لنضيف كل عام بجوارها أيام عيد. خلف العيد أمة ضجت أنسى، وفي قلوبهم دعاء تقبلنا يا الله. فالأماني مسلمات، كيف هذا الحزن مات.